عسلامتكم. برشا طلبتوا مني باش نحكي لكم ولا نوريكم مكان تصوير مسلسل قمرة سيدي المحروس. نبداو بالدار. الدار المحروس، المشاهد الداخلية تصورت في دار بن عمار اللي أصلها دار وسيلة بن عمار، والدار هذه وريتها لكم من قبل، عندها زوز مداخل. المدخل هذا من نهج بوخريس، هاي الدار اللي مقابلتنا، هذايا مدخل الدار من نهج بوخريس. المدخل الثاني يجي على نهج المر، ونهج المر ونهج بوخريس الزوز في منطقة باب جديد تقريبا. هذايا نخرجوا من المدخل متاع نهج بوخريس، هذا خرجنا على نهج بوخريس. هذا المدخل الثاني اللي من نهج المر، هذيك الدار اللي مقابلتنا الباب هذاك. اما قلت لكم اللي المشاهد الداخلية تصورت في دار بن عمار هذه، بما فيهم قبر المحروس هو ديكور، والكوجينة اللي في دار المحروس في المسلسل هي الكوجينة عملوها للمسلسل بركة. وقلت لكم كان المشاهد الداخلية، الباب متاع دار المحروس هو في الأصل دار الشريف اللي موجودة في نهج معاوية في جهة حوانة عاشور، هذايا نهج معاوية. الباب بركة تصور في حومة حوانة عاشور في الحفصية. وعليش الباب بركة؟ خاطر الباب وقت التصوير المسلسل باب مضخم برشا ومحلاه. اللي على اليمين هذيك دار المتروكة، هذيك دار الشريف، وتوا متروكة، أما وقتها الباب كان ياسر مزيان. وتنوريكم تصويرة متاع الباب الأصلاني، ها هو الباب تاع دار الشريف، هذه الدار الشريف المتروكة. خسارة معلم كيما هكا متروك ومهملينه. تو نوريكم لقطة من المسلسل يظهر فيها باب الدار هذه دار الشريف. هي دار المحروس في المسلسل، هذه الباب. قلت لكم الباب بركة داخلاني الكل تصور في دار بن عمار، وفما مشاهد أخرين من المسلسل تصوروا في نهج الباشا. البلاصة الأخرى اللي صوروا فيها أغلب المشاهد متاع المسلسل هي القصر السعيد في باردو. هذا القصر هو قصر الصادق بي، وفيه تصور بيرو سويلح، والبطحة هذه اللي تراو فيها الكل عملوها ديكور للمسلسل، من حانوت الززار للبيرو حسن الخلصي للكتاب للأنهجة للزناقي، كلهم ديكور قدام ال clinique سويلح. وهذايا بيرو سويلح، هذا تصورت في بيت الضيافة متاع القصر هذا، قصر السعيد في باردو. هو قصر مزيان برشا. القصر هذا هو متحف، ندعوكم باش تزوروه خاطرو مزيان برشا برشا برشا. هاكم تشوفوا هذويا كلها بيت الضيافة متاع القصر متاع الباي وقتها، وهذا اللي مثلوا فيها بيرو سويلح في clinique سويلح. ونزيدكم معلومة أخرى، اللي القهوة اللي مثلوا فيها في قمرة سيدي المحروس هي زادة ديكور، هي مخزن موجود في نهج لاندلس في الحومة اللي مثلوا فيها نسيبتي العزيزة، وعملوا ديكور متاع قهوة. ومشاهد الماركة اللي مات فيها ولد المحروس هذيك تصورت في جبل عين الرحمة في منطقة النفيضة. وبرشا طلبتوا مني باش نصور لكم دار محروس من داخل، ما نجمش على خاطر دار يسكنوا فيها ماليها، يعني ما نجمش نصور في دار يسكنوا فيها ناسها. ان شاء الله نكون جاوبتكم على اغلب سؤالاتكم على مسلسل قمرة سيدي المحروس، ونخليكم تستمتعوا بالجنينة متاع قصر السعيد اللي تصوروا فيه اغلب مشاهد المسلسل. لهنا توفى دورتنا، وان شاء الله نتلاقاو في دورة اخرى من بلاصة من بلايص تونس المزيانة. بسلامة.